كتلقى بان هذاك لو برودوي فريمون بيان سوبريمي مي كتلقى راسك بانك مازال في نفس لاباج. دونك غادي نديرو لاجوت ديال دوطخ برودوي، انسيري لو برودوي دونك مرة اخرى. واحد العدد ديال لي برودوي نديرو لهم لانسيرسيون. دونك اكtualiser. دونك حنا درنا لانسيرسيون ديال واحد العدد ديال لي برودوي. بحال دابا هاد لو برودوي هذا بغيت نسوبريمي، غنجي اوتوماتيكمون كليكي على داك لايكون ديال تراش. كما كتلاحظوا راه نوتخ برودوي اي بيان سوبريمي من نوتخ باز دو دوني. الا بغيت ناجوتي كما قلنا كنكليك على البوطون ديال اجوتي، اوتوماتيكمون كيجيبني الفورمولير ديال لاجوت. بغيت نموديفي واحد لو برودوي، غنمشي نسيبلي الحاجه الاولى شنو هو لو برودوي اللي بغيت انا ندير له داك لا موديفيكاسيون. بحال دابا هاد لو برودوي هذا بغيت نردو R3 يعني ريفيرونس ديالو R3 كلافيي بخي 50 كونتيتي 1050 خليها موديفي لو برودوي. كنلقى بان ريفيرونس ديال داك لو برودوي اي بيان موديفي، يعني سا سوفي انك تكليكي على البوطون ديال لا موديفيكاسيون. بغيتي تسوبريمي شي برودوي غتكتفي بانك تكليكي جوستومون على داك التراش، على داك لايكون اللي كتمثل لا سوبريسيون، وكما كتلاحظوا راه نوتخ برودوي كيتسوبريما عادي جدا. دونك دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نحاولو ناجوتيو دوطخ ايكون اللي تكون عندها علاقه باش بلي زانفورماسيون. سا فو دير الا كنت باغي نعرف انا دي زانفورماسيون على واحد لو برودوي، وغتقول لي بحال دابا راه كيما كتلاحظ راه هاد الطابلو هذا كونتيان لي زانفورماسيون كاملين ديال داك لو برودوي. ديجا نعرف بان لا كونتيتي ديال هاد لو برودوي هي 500، لو بري ديال هاد لو برودوي هو 1000، يعني الديزينياسيون ديال هاد لو برودوي هي الكلافيي، référence ديال هاد البرودوي هو R2. ديجا عارفين هادشي. وانما بارفوا كتلقى دي كا بارتيكولي، وطبعا هاد لي كا بارتيكولي هما اللي دائما تيكونوا في دي زابليكاسيون. كتلقى عندك واحد العدد ديال لي زانفورماسيون اللي انت باغي تعرفهم باغ اكزومبل على واحد لو برودوي، وانما الطابلو ديالك ما كيبينلكش لي زانفورماسيون كاملين. بحال دابا تخيلوا معايا انني انا باغي نعرف مثلا حتى الفورنيسور من عند من كنشري مثلا هذاك لو برودوي، لادريس ديال داك الفورنيسور اللي كنشري من عنده انا داك البرودوي، يعني شنو هي البراند او بيان الريزون سوسيال ديال داك لونتربريز اللي انا كنشري من عندها هاد لي برودوي اكسيتيرا. يعني بغيت نعرف واحد العدد ديال لي زانفورماسيون على واحد لو برودوي. في هاد الحاله هادي راه الطابلو ديالنا ما غاديش يسمح لينا باش نقدو نشوفو هادوك لي زانفورماسيون كاملين، يعني كنافيشيو جوستومون لي زانفورماسيون لي بلوز امبورطون. ما ديجا كتكون عندنا باغ اكزومبل واحد لايكون ديال انفو ولا دي زانفورماسيون، يعني واحد الايكون اللي كتمثل لينا شنو؟ كتمثل لينا دي زانفورماسيون على ايش؟ على هذاك لو برودوي. يعني فاش كتكليكي عليها اوتوماتيكمون كتديك لدوطخ باج وكتافيشي لك لي زانفورماسيون كاملين اللي عندهم علاقه باش بهذاك لو برودوي. دونك شنو غادي نديرو؟ كوم دابيتود ناجوتيو دوطخ ايكون. دونك هاد لايكون هاد المره تكون سميتها انفو، وطبعا خاصنا نمشيو نعطيوها شي ستيل ولا اجي نشوفوها كيفاش تكون. دونك نخليوها هكا باش يجي الكولور ديالها واحد شويه مبدل، دونك بلا ما نعطيها انا كولور. دونك هادي هي نوترو ايكون. يعني خصني دابا فاش نكليك على هاد انفو ولا هاد لايكون اي خاصو يديني يعني لدوطخ باج اللي داك لاباج طبعا شنو غادي يكون فيها؟ غادي يكونوا فيها لي زانفورماسيون اللي عندهم علاقه بهذاك لو برودوي. غيقول لي مثلا لو برودوي الاي دي ديالو هو 10، بحال دابا الا كليكيت هنا غيقول لي بان هاد لو برودوي هذا لي زانفورماسيون ديالو راه لاي دي هو 10، référence هي R1، désignation smartphone، le prix هو 1000، la quantité هي 500 etc. يعني دابا غير بحكم عندنا غير هاد لي 4 ou bien لي 5 انفورماسيون. اما كما قلت لكم راه لو طون فاش كتكونوا كتجيريو واحد لو ستوك يعني راه لا جيستيون خاصها تكون كوم يلفو. يعني دابا حنايا كنخدمو جوستومون ان اكزومبل، يعني ليسونسيال نفهمو غير البرانسيپ و الديرولمون ديال لا كرياسيون ديال دي زابليكاسيون كيفاش تيكون. دونك كما قلنا برودوي ديالنا بغينا نعرفو
الفورنيسور من عند من كناخدوه الريزون سوسيال ديال داك ديال الفورنيسور شنو هو لادريس الفورنيسور بغينا نعرفو واتساب ديال هاد الفورنيسور نيميرو التليفون ديالو اكسيتيرا يعني ليسونسيال بغينا نعرفو دي زانفورماسيون على هاد لو برودوي اكزاكتومون. فهاد الحالة هادي كما قلت لكم راه نوترو طابلو ما غاديش تكون عندو لا مان باش يقد انه يافيشي لينا هادوك لي زانفورماسيون كاملين. وتصور معايا نتايا عندك 12 الفورماسيون على كل برودوي، راه باش تافيشي 12 الكولون راه ماشي صعيبه، ممكن تافيشيها وانما غادي يجي شي داخل فشي، يعني داكشي ما غاديش يكون يعني بهذا المعنى ريسبانسيف كوم الفو اكسيتيرا. دونك دابا شنو غادي نديرو؟ غنحاولو نبروغراميو هاد البوطون عفوا هاد الايكون هادي، كليكيو عليها يدينا الباج ويقول لنا سيدي راه البرودوي اللي نتا كليكيتي عليه مثلا راه ليدونتيفيون ديالو 10، ريفيرونس ديالو R1، ديزينياسيون ديالو سمارت فون، البري ديالو 1000، لا كونتيتي ديالو 500. دونك خصنا نديرو لا كرياسيون ديال واحد لاباج اللي نسميوها مثلا انفو. دونك هانتوما كما كتلاحظوا راه نفس القصه بالنسبه لي زوتر، يعني بالنسبه لا سوبريسيون و الفورمولار ديال لا موديفيكاسيون كنا كنقولوا لولو اسيدي الله يجازيك بخير دينا لداك الانترفاس اللي من خلاله حنايا غادي نديروا واحد لوبيراسيون وما تنسناش واحد ليدونتيفيون حتى هو ديه لنا معاك. كذلك ومثال غتقول له اسيدي الله يجازيك بخير الله يرحم لك الوالدين دينا لهاديك لاباج اللي سميتها info.php بغينا نشوفو دي زانفورماسيون على واحد لو برودوي ودينا معاك داك الاي دي ديال هذاك لو برودوي، لان هذاك الاي دي ديال لو برودوي راه بحال اللي نقول لك هو الركيزه هو كلش، راه من خلال هذاك لي دونتيفيون راه حنايا كنقدو نديرو لا موديفيكاسيون، كنقدو نديرو لا سوبريسيون، كنقدو نديرو يعني واحد التحكم غير بواحد لو برودوي. ما يمكنش انا باغي نموديفي برودوي اللي الاي دي ديالو 3 منين كنموديفيه كنلقى بان لا ليست ديال لي برودوي اللي فيها 1000 برودوي كلها تموديفيات، شي حاجه اللي ماشي لوجيك، اللي خاصني نموديفي واحد لو برودوي اللي هو سيبلي. راه على داكشي كنعتمدوا على على لي دونتيفيون، وعلى داكشي من الديبار راه حنايا قلنا بان نوترو اي دي هو عباره على على واحد الكلي بريمير اللي كنمشيو وكنكوشيو له واحد يعني لو شوا ديال اوتو انكريمونت. اوتو انكريمونت راكم عارفين شنو يعني المقصود باوتو انكريمونت. دونك نديرو لا كرياسيون ديال لاباج اللي سميتها انفو. دونك هاد لاباج هادي بحكم اننا او بيان بحكم انها غادي تبريزونتي لينا واحد لي زانفورماسيون على واحد لو برودوي راه غادي تكون كتشبه لاباج ديال ابديت، تكون فوتوكوبي شنو لاباج ديال لا موديفيكاسيون يعني ديال ابديت، وانما حنا كنا سميناها فورمز ابديت، غتكون كتشبه لهادي غير الاختلاف غادي يكون هاد المره هادي يعني في لافيشاج ديال الريزولتا ما غاديش نافيشيو الريزولتا ديالنا سو فورم ديال طابلو، يعني هادشي هذا اللي كتلاحظوا هنايا راه غادي يبقى هادي غادي تكون انفو مثلا ابروبو او برودوي. دونك اوتوماتيكمون كما تلاحظون يعني هاد سكريبت بي اش بي غادي يبقى كما كان ما غادي توقع فيه حتى شي موديفيكاسيون. نديرو واحد الريكابيتول على هاد السكريبت هذا. دونك تو سامبلومون قلنا له كبدايه ايطابلي لنا لا كونيكسيون مع لا باز دو دوني. باش كنيطابليو لا كونيكسيون مع لا باز دو دوني عن طريق الاوبجيكت اللي سميتو بي دي او بي اش بي داتا اوبجيكت هو سيدي اللي من خلاله كنقدروا نديروا ليطابليسيون ديالاش ديال لا كونيكسيون. من بعد درنا واحد المتغير وهذاك المتغير حطينا فيه القيمه ديال ليدونتيفيون ديال داك لو برودوي اللي حنايا بغينا نشوفوا له دي زانفورماسيون عليه. الوغ من بعد حطينا نوتر ريكيت ماي اس كيو ال دو ريكوبيراسيون ديال لا سيليكسيون اللي من خلالها غادي نديرو سيليكسيون ديالاش ديال دي زانفورماسيون اللي عندهم علاقه بهذاك لو برودوي اللي حنا بغينا نعرفوا عليه داك لي زانفورماسيون. دونك تو سامبلومون قلنا لو طون فاش كنكونوا خدامين بدي ريكيت دو ميتر ا جور كنعتمدوا على لا ميثود او بيان لا فونكسيون اللي سميتها اكزيك سا فو دير اكزيكوتي. اما القاعده كتقول لك لقيتها فاش تكون كتستعمل لا ريكيت سيليكسيون يعني لا ريكيت سيليكت شنو غادي دير
غادي تعتمد على لا ميثود اللي سميتها كويري ماشي لا ريكيت اللي سميتها اكزيك. ودائما لا ميثود كويري كتمشي مع فيتش، لان من خلال لا فونكسيون فيتش كنقدروا نديروا الريكوبيراسيون ديال واحد لانين اللي طبعا هو اللي كيافيشي لنا هذيك الريزولطا. دونك نديرو هكا. دونك هاد المره هادي غادي نبدلو شي شويه. دونك نحاولوا نديرو لافيشاج ديال الريزولطا سو فورم ديال باراغراف. ممكن نديرو لافيشاج ديال الريزولطا سو فورم ديال باراغراف. المهم نتا لو شوا ديالك افيشي الريزولطا بالطريقه اللي بغيتي. دونك باراغراف غيكون عندي في وسط هاد الباراغراف مثلا دي سبين ولا شي حاجه بحال هكا. دونك سبين سلاش سبين. هاد سبين شنو غيكون فيها؟ بون دونك اش هاد الباراغراف فوالا هكا. مثلا je suis le produit. دونك هنايا je suis le produit. فهاد البلاصه ديال سبين خاصني نحط شنو؟ خاصني نحط السميه او بيان ريفيرونس ديال داك لو برودوي. حطيتها في وسط سبين باش نقدر نعطيها واحد الكولور، باش نقدر نعطيها واحد الكولور. دونك هنايا ريفيرونس بحال هكا. هنايا خاصنا ما نساوش داك ايكو، وطبعا ما نساوش داك السانتاكس ديال بي اش بي. دونك جيسبر ان هادشي غادي يكون فوق، يعني دي نوسيون دو باز صراحه. جيسبر ان لانفورماسيون تكون كتوصل. حطينا باراغراف. دونك جو سوي لو برودوي. من بعد لو برودوي غادي يبان عندي شنو، يعني الريفيرونس ديال هذاك لو برودوي اللي حنايا بغينا نعرفوا عليه دي زانفورماسيون. الوغ جو سوي لو برودوي R2 باغ اكزومبل واحد الفيرغول دو ديزينياسيون مثلا دو ديزينياسيون كدا كداشي. دونك ديزينياسيون عاوتاني نديرو واحد سبين ونافيشيو داك ديزينياسيون. دونك دو ديزينياسيون فوالا نحيدو هادي. دو ديزينياسيون مثلا et de prix par exemple. donc comme d'habitude شنو درنا؟ هذا خاص يكون خارج السبين. et de prix عاوتاني هاد السبين هادي غتبقى تابعنا فين ما مشينا. وهنايا طبعا غادي نديرو لافيشاج ديال ديال لو بري et de prix et de quota ولا à chaque fois ماشي مشكل. et de quantité ولا quota et de quota يعني la quantité et de quota de عاد نخربقو l'essentiel تفهم توصل المعلومة. quantité alors la quantité donc enregistrer actualiser. شوفوا هادشي هذا واش خدام. هوب ça marche هو خدام comme il faut. دونك نرجعو لهنا. شنو غادي نديرو؟ نعطيو هاد المره هادي شي ستيل، يعني خاصنا اوبليغاتوارمون نعطيو شي ستيل. دونك ليوها عاوتاني مع لو ستيل. دونك سي بون. مازال خاصنا دوطخ موديفيكاسيون اللي هي ديال سبين. دونك ندخلو الستيل وهذا نقولو له بي سبين، يعني اسيدي سبين اللي كاينه في وسط داك الباراغراف بغينا الكولور ديالها يكون اسيدي بالاورانج. بغينا الكولور ديالها يكون اسيدي بالاورانج. اكتواليزي. علاش ما جاناش الكولور؟ هذا جا بالاورانج سي بون. اسيدي بغينا الكولور ديالها يكون بالابيض ولا نخليه بالاورانج صافي بركه. مش عايز هاد الستيل هادي. دونك مرة اخرى هانتوما لاحظوا معايا لقيتها فاش غادي نكليكي على داك لايكون ديال لي زانفورماسيون اوتوماتيكمون شنو غادي يدير؟ غادي يجي
وغادي يديني لداك لاباج اللي سميتها انفو. يعني الا مشيت كليكيت على هاد لايكون هادي فين هي، هاد لايكون هادي الا مشيت كليكيت عليها اوتوماتيكمون غادي يديني لاباج اللي سميتها info.php، وغادي يدير لينا خاطرنا وغادي يدير لنا ليدونتيفيون ديال هذاك لو برودوي اللي حنا بغينا نديرولو داك لا موديفيكاسيون. يعني فاش غنكليكي هنا نتوما عقلوا معايا R1 يعني référence R1 désignation smartphone le prix 1000 la quantité 500. بالنسبة لو بري فين هي 1000 فوالا 1000 ديالاش 1000 درهم 1000 درهم. دونك هانتوما هو دا سيدي قالك je suis le produit R1 de désignation smartphone et de prix 1000 درهم et de quota de 500. دونك كيما كتلاحظوا يعني هاد لي زانفورماسيون هادو اللي بالاورانج مالهم هما اللي درنا لهم مره اخرى ريكوبيراسيون ودرنا لهم لافيشاج سو فورم ديالاش ديال باراغراف. هنا راه عندك لو شوا ممكن تافيشي لانفورماسيون كيف ما بغيتي. دونك دابا الا جيت لهنا وكليكيت على هادي خاصو يقول لي جو سوي لو برودوي R2 دو ديزينياسيون كلافيي prix d'y هو 1000 la quantité d'y est 500. Donc je suis le produit R2, ça marche, de désignation clavier, c'est bon, et de prix 1000 et de quota de 500. De quota de 500. Donc كما كتلاحظوا يعني كنكونوا لحد الساعة درنا واحد شوية ديال لافونسمون فاش في هاد لو لونغاج PHP avec le système gestion de base de données MySQL. Donc les interfaces ou bien les applications web ou les sites internet dynamiques interactifs obligatoirement كيحتاجوا واحد لا باز دو دوني، وهذيك لا باز دو دوني تتم لا جيستيون ديالها من طرف واحد سيستيم جيستيون، وحنا طبعا كنعتمدوا على لو لونغاج ماي اس كيو ال اللي من خلاله كنقدروا نديروا لا جيستيون ديال لا باز دو دوني. و لو طون فاش درنا واحد لا فيوزيون اونترو دي انترفاس بي اش بي اي نوتر باز دو دوني، راه حنايا كنا كنعتمدوا على ياش على واحد الاوبجيكت بي اش بي داتا اوبجيكت داتا اوبجي عفوا مالي مع هاد الاوبجيكت. دونك بي اش بي داتا اوبجي اللي من خلالها كنقدروا يعني نيطابليو لا كونيكسيون مع نوتر باز دو دوني باش نقدروا نديروا هاد لي زوبيراسيون او بيان ليكزيكوسيون ديال هاد لي ريكيت دو ماي اس كيو ال. دونك مازال واحد الحاجه اخرى اللي هي بلوز امبورطون بزاف واللي هي واحد لابار دو ريشيرش. واحد لابار دو ريشيرش يعني خاص يكون عندنا واحد زون دو تكست اللي يكون كونساكري لا ريشيرش. بحال دابا مثلا اسيدي دابا نتوما شوف ما تشوفوش هاد ليكزومبل عندنا جوج ديال لي برودوي. انت اسيدي افترض معايا منذ سنه 2018 حتى 2024 وانت نعم اسيدي كتاجوتي في لي برودوي كتموديفي في لي برودوي كتسوبريمي في لي برودوي اكسيتيرا. يعني بوندون واحد لا دوغي ديال سيزون وانت كدير دي زوبيراسيون على واحد لو ستوك. من بعد يعني او هازار بغيتي دير لا ريشيرش على واحد لو برودوي، راه فهاد الحاله هادي بوندون هاد سيزون غيكون عندك كثر من 10000 برودوي. 10000 برودوي هي القليله، غادي يكون عندك اسيدي كثر من 10000 برودوي. فهاد الحاله هادي شحال قدك 10000 برودوي وانت كتقلب برودوي باش تقدر تلقى داك لو برودوي اللي انت كتقلب عليه. يعني راه خاصنا اوبليغاتوارمون واحد لا بار دو ريشيرش. من خلال هذيك لا بار دو ريشيرش كنكتبوا باغ اكزومبل واحد لا فالور وهو كيعطينا واحد الريزولطا دو ريشيرش. دونك نمشيو نوترو ليست وشنو غادي نديرو، غادي نديرو واحد لا بار دو ريشيرش. دونك لا بار دو ريشيرش دونك فورم action la méthode. Donc la méthode post action search.php وطبعا /form وهنا غادي يكون عندنا واحد الانبوت يعني واحد الصون دو تكست input de type search
input le titre search وغادي نعطيوه name est égal par exemple à search. ça marche. ومن بعد غادي تكون عندي d'autres inputs ولا غيكون عندي بوطون. غادي يكون عندي بوطون de type submit. bouton de type submit. دائما في PHP les boutons تيكون type ديالهم submit. في JavaScript les boutons تيكون type ديالهم bouton. donc voilà. هنايا غادي نحطو مثلا شي Spain /Spain واحد لا كلاس est égal à fa search زعما enregistré actualisé. ça marche. دونك هانتوما كما كتلاحظوا يعني جيت حطيت واحد لا باغ دو ريشيرش. يمكن لي ندير لا ريشيرش ديالي لقيتها فاش غادي نكليك على البوطون ديال لا ريشيرش شنو خاصني نلقى. خاصني اوتوماتيكمون نلقى الريزولتا ديال لا ريشيرش. بحال دابا جيت كتبت هنايا مثلا كلافي خاصو يعطيني لي ريزولتا كاملين اللي فيهم كلافي. جيت كتبت مثلا اسيدي انا سمارت فون جيت كتبت سمارت فون خاصو يعطيني الريزولتا دو ريشيرش اللي كاينه. يعني الا كانوا عندي 10 ديال لي سمارت فون خاصو يافيشي ليا لا ليست فيها 10 ديال لي سمارت فون. عندي 30 كلافيي يعني 30 برودوي اللي عنده علاقه بالكلافيي خاصو يافيشي ليا كريزولتا دو ريشيرش 30 كلافيي اكسيتيرا. دونك شنو غادي نديرو؟ اول حاجه علاش شدينا اكزاكتومون هذيك لا بارتي اللي غادي تكون كونساكري لا ريشيرش وحطيناها في وسط واحد الفورم؟ لانني خاصني اوبليغاتوارمون بالاعتماد على واحد سكريبت بي اش بي غادي نقد ندير لا ريشيرش ديالي. ولا ريشيرش ديالي غادي تكون المساله غير ديال الفلتراج. يعني لا ريشيرش ديالنا غتكون مساله الفلتراج. صافي فاش غادي نجي نكتب له هنا كلافي بحال لي هانتوما انا نشرح لكم البرانسيپ ديالها. انا غادي نشرح لكم البرانسيپ ديالها. بحال دابا مثلا جيت كتبت هنايا كلافي وانا في لا ليست ديال لي برودوي عندي 10 ديال لي كلافي. يعني في هاد الحاله هادي شنو خاصو يافيشي ليا كريزولتا؟ خاصو يافيشي ليا كريزولتا غير شنو؟ غير لي كلافي غير لي برودوي اللي كونتيان لو نون ديال الكلافي. يعني في هاد الحاله هادي راه ماشي غادي افيشي ليا لي برودوي كاملين اللي عندي في لا باز دو دوني مي غادي افيشي ليا جوستومون غير لي كلافي. يعني راه فين غادي تكون لا موديفيكاسيون؟ لا موديفيكاسيون نورمالمون خاصها تكون هنايا. لا موديفيكاسيون نورمالمون راه خاصها تكون هنايا. دونك اكسيون ما غاديش يكون search.php غادي يكون list underscore products. وحنا غادي نعرفو علاش حيتاش حنايا نوترو اوبجيكتيف هو انني فاش ندير لا ريشيرش ديالي راني ما بغيتش الريزولتا دو ريشيرش افيشا ليا في دوطخ باج. حنا شنو قلنا راه الوقيته فاش كتكليك على البوطون اللي تيب ديالو سابميت راه اوتوماتيكمون تيصيفطك لا فالور اللي كاينه في الاكشن. راه الا مشيت حافظت على داك سيرش شنو غادي يدير؟ غنكليك على البوطون ديال سيرش يعني غادي نجي وغادي نكليك على هذا البوطون هادي وشنو غادي يدير؟ غيديني اوتوماتيكمون واحد لاباج اللي سميتها search. يعني غيديني لاكشن غيديني لا فالور ديال الاكشن. انا بغيت الريزولتا دو ريشيرش تكون عندي في نفس لاباج. راه على داكشي قلت له list product.php يعني هاد لا ليست هادي فيها فين غادي يدير لا ريشيرش ديالو. دونك هادي كيف حال هكا actualiser ça marche. دونك ما سنقوم به الآن هو غادي نجي لهنا غادي نقولو دولار مثلا ديال اس يعني ديال لا ريشيرش est égal à دولار underscore لا ميثود بوست ديالاش ديال لو نون اللي هو سيرش ديال لو نون اللي هو سيرش. دابا راه هاد الفاريابل هذا اللي هو اس شنو حطيت فيه؟ حطيت فيه اسيدي القيمه اللي كاينه في الزون دو تاكس اللي سميتو سيرش. يعني دولار ديال اس الا جيتي هنا كتبتي له مثلا بريك ايفن
راه اوتوماتيكمون كيف حل فاش درتي لينيسياليزاسيون ديال المتغير اس بحال اللي قلتي له دولار ديال اس كيساوي بريك ايفن. يعني هذا هو نوترو اوبجيكتيف، هو ان هاد القيمه اللي غادي ندخلوها هنايا هي القيمه اللي غادي نديرو بها لا ريشيرش. دونك درنا فاريابل. دونك الحاجه سيدي اللي غادي نديرو غادي نحطو كونديسيون ديالنا اف شي حاجه إلز شي حاجه. دونك اف إلز دونك بالنسبه لإلز كلشي متفق معاه. يعني إلز شنو بغينا نقصدو بها؟ يعني كيف حل ككونديسيون في الاول شنو غادي نقولولو؟ غنقولولو اسيدي راه الا كان هاد الزون دو تكست عامر بشي قيمه راه هذه هي القيمه او بيان هذه هي الريزولتا اللي خاصك تافيشي ليا، هذه هي لا ليست اللي نبغي نشوف. اما هاد الزون دو تكست الا كان ما عامر بتا شي فالور راه اوتوماتيكمون اسيدي راه خاصك تافيشي ليا لا ليست كامله. واش لوجيك هادشي ولا ماشي لوجيك؟ يعني الا مشينا حنا كتبنا له هنايا بريك ايفن وكليكينا على البوطون ديال ريشيرش راه خاصو يعطيني كريزولتا ريشيرش غير داكشي اللي عنده علاقه بالبريك ايفن. الا ما كانش عندي شي برودوي اللي سميتو بريك ايفن ما يعطيني حتى شي حاجه، يعني يخلي ليا لا ليست فيد. اما الا ما كانت عندي يعني انا في لا ريشيرش ديالي دونك درنا اكطواليزي ديجا كاين شي ايرور في السانتاكس في لاين 24 فوالا نصلحوه طبعا. دونك اجي نكملو دونك اف امبتي دولار ديال اس طبعا دولار ديال اس. دونك اجي لهنا بلا ما نديرو هاد الفاريا نحطوه مباشرة هنايا ناخدو هادي كيف حال هكا نحطوه هنايا. دونك هنا غادي يكون عندنا كونديسيون. شوفو هاد الكونديسيون شنو يكون فيه هو شي حاجة كتساوي كونكاتيني مع دولار بوست سيرش. دونك هادي غتعطيني ايرور ستكون كيف بحال هكا. هو شي حاجة كتساوي شي حاجة هو ريفيرونس ماشي ريفيرونس هو ديزينياسيون باغ اكزومبل ولا ديزينياسيون كتساوي صافي. دونك اونجستري اكتواليزي. الله يعطيك الصحة. على الدقة الأولى افيشي لنا ليغور تبارك الله عليك. قالك اسيدي لا لين قالك اندفاين اندكس سيرش في لاين 24 لاين 24 هذا هو لاين 24 دولار بوست سيرش if empty اسيدي ديفيرون ديال امبتي يعني هنا اللي منه الخطا اكتواليزي صامش اللهم يسر. دونك لاحظوا معايا شنو قلت له يعني في الكونديسيون جيت قلت له if ديفيرون ديال امبتي. شنو كنقصدو بامبتي؟ امبتي كتعني فيد يعني بحال اللي كدير واحد لو تيست كتقول له الا كان يعني شنو هي الحاجه اللي فيد شنو هي الحاجه اللي غادي نتحققوا منها انها فيد هي دولار بوست ديال سيرش. يعني كيف بحال اللي كتقول له اسيدي راه هاد الزون دو تكست الا كان فيد ها شنو خاصك دير؟ خاصك تافيشي ليا ولا دير ليكزيكسيون ديال هاد لا ريكات هادي. علاش؟ لان هاد الكونديسيون هذا ما تحققش. حنا قلنا له بوين ديكسكلاماسيون يعني ديفيرون يعني الا كان الزون دو تكست ديفيرون دو فيد. هاد الزون دو تكست واش ديفيرون ديال فيد؟ لا سيدي ماشي ديفيرون ديال فيد لان الزون دو تكست راه هو من الاصل فيد. يعني في هاد الحاله هادي بحكم ان هاد الزون دو تكست فارغ ما فيه حتى شي قيمه راه في هاد الحاله هادي هو شنو غادي يدير؟ ما غياخدش بعين الاعتبار هاد الكونديسيون هذا اللي حنا عطيناه. يعني ما غاديش يدير ليكزيكسيون ديال هاد لا ريكيت هادي مي غادي يدخل ايلز وغادي يدير لنا ليكزيكسيون ديال هاد لا ريكيت هادي. دابا لينا نفترض ان الكونديسيون تحقق يعني بحال دابا هنايا كتبنا له سيدي كلافي كتبنا له هنايا كلافي وكليكينا على البوطون ريشيرش شنو دار؟ هانتوما كما كتلاحظوا كريزولتا دو ريشيرش راه هو عطاني كلافي كريزولتا دو ريشيرش راه هو عطاني الكلافي. دونك الا درنا مره اخرى اكطواليزي كنلقاو الكلافي مي الا درنا ريشيرش كنرجعو لنوترو ليست انيسيال. يعني كما كتلاحظوا شنو درنا في الكونديسيون ديالنا؟ يعني اول حاجه شدينا هذاك الزون دو تكست وهذيك البوطون اللي غادي يكونوا مسؤولين على لا ريشيرش. هذا هو الزون دو تكست وهذه هي البوطون اللي مسؤوله على ايش؟ على لا ريشيرش. شديناها نعم اسيدي
وحطيناها في وسط واحد الفورم، لاننا قلنا في الريزولتا د ريشيرش ديالنا غادي تكون غير فيلتر